شلونكم؟ الكل عم بسأل ايش هي قناة اللي تنقل الدوري السوري. بهذا الفيديو رح اعطيكم ايش هو هاي القناة يلي رح تنقل الدوري السوري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا حسين احمد، حسين احمد الحسين. اليوم رح احكي لكم ايش هي القناة يلي رح تنقل الدوري السوري. تابعوا الفيديو. هاي القناة اسمها الأولى برايم، نزلوها جديد. تردد 12687، معدل ترميز 27500. طبعا نزلوها عنكم، دا يكون ضروري الدش HD لازم يكون. هاي بتنقل الدوري السوري. هلا طبعا نقلوا عليها مبارتين، بس للاسف الصورة ما هي كتير كويسة، بس نحن مع الايام لازم نمهلون. هن قال في اخبار انه دا يحسنوا هاي الجودة، لان القناة هي جديدة وما عندهم خبرات زيادة. دا يطوروا من هاي الخبرات وبدهم يحسنوا نقل الجودة طبعا صورة مشان يصير اوضح. يعني اليوم التلفون، صورة التلفون بالملعب احسن من صورة هاي الكاميرا. ايه بس هاي القناة راح بتطالع اغاني، وبطالع اغاني سوريا، اغاني سورية، وبطالع لقاءات، وبتنقل الدوري السوري. وعم بحاولوا انه يسووا الدوري 3 مباريات باليوم مشان ينقلوهم كلهم. بس هلا هن قالوا انه 3 مباريات، بس ما عم نشوفهم كلهم بنفس التوقيت، وما عم تنقل غير مباراة وبصورة سيئة جدا. بس انتو نزلوها، يعني احسن اليوم ما ضل نعل قلبنا على اليوتيوب ساعتين وثلاثة وما عنا شبكة، وشعب سوريا ما عنده شبكة، وانا بعرف الوضع وبعرف الألم يعني نحن عم نمر فيه. وبتمنى بعد هلا ما وصلنا لنهاية اللقاء لا تنسوا تعبنا تحطونا لايك واشتراك بالقناة. اخوكم حسين، وقلت لكم معدل ترميز 12600، معدل تردد القناة 12687، 12687، الترميز 27500، أفقي، معدل استقطاب أفقي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.